السلام عليكم tout le monde. هذه بتيت فيديو باش نريبوندي على والله واحد العباد حق ربي غير تحير لو موند اللي رانا عايشين فيه اليوم، والله غير تحير. سميتها لي مالاد مونطو تاع الحراك، فريمون المختلين العقليين، المختلين العقليين تاع الحراك هكذا، باسكو يا با دوط مو، انا بيرسونيلمون هدرت مع شي ناس يا كيلكو موا هكذا، كانوا يجوا يقطعوا لي في القايد، بعدها مقربين يجوا يقطعوا في القايد. انا دائما ما ندخلش في هذاك التقطاع هذاك تاع سوبرفيسيال، هذاك تاع راك شايف تاع البلا بلا. نو، نحب لا بريسيزيون في الهضره، نحب لا بريسيزيون. كي تقول لي تجي تكريتيكي لي بنادم، نحب نعرف اسكو هذاك البنادم دار الحاجة هو ولا واحد اخرين، كي دارها اسكو كان مكره، اسكو كان اوبليجي، اسكو يا دي ريزون، اسكو il était libre اكسيتيرا. شغل نحب لا بريسيزيون، ماشي غير هاد البلا بلا برك هكذا، باش ما نظلمش البنادم. انا هكذا دركا واحد يدير حاجة مكره، ماشي كيما واحد يديرها باغ، راك شايف، باغ طمع ولا باغ ان، ولا دايما تشوف لاكسيون وتشوف لا موتيفاسيون. ان الاعمال بالنيات، تشوف لاكسيون وتشوف لا موتيفاسيون تاع لا بيرسون، اسكو elle était obligée، اسكو elle était pas obligée. الدين تاعنا يقول هكذا باش ما نظلموش الناس هكذا. بون سي بور سا انا دركا واحد كيما توفيق ما نلقالوش اعذار، مي واحد كيما قايد نلقالو. كيفاش كومون فير لا ديفيرونس اونتر لي دو؟ تشوف التاريخ كومبلي تاع البنادم، تشوف التاريخ كومبلي كاع واش دار، وتميز هكذا. تميز واحد فاسد، تو ترون كونت باللي كازيمون كاع لي زاكسيون تاعو فاسدين، كازيمون طري بو داكسيون هكذا تخرج ملاح هكذا، كلش فاسد، وتلقاه باللي نا با دو بريسيون، il le fait باسكو فاسد هكذا. طونديس كو دوطخ تلقى فيه دي زاكسيون ديفيرونت هكذايا، ديفيرجونت، دونك سي بلو كومبليكي هكذا. كيما دركا القايد il a quand même mis des salauds en prison هكذا. est-ce que Tawfiq a fait ça? j'ai pas vu ça. un Tawfiq j'ai pas vu ça. Tawfiq كي تقيمو سي كاتاستروفيك، القايد كي تقيمو surtout sur la fin هكذا، surtout sur la fin tu te dis quand même que فيه الخير، tu te dis quand même que فيه الخير. il était pas obligé يدخل العباد هادو كاع للحبس هكذا. الناس يعجبوني يقول لي العصابة والعصابة، كيش العصابة هو يدخل عباد للحبس هذا هو، هذه هي لا كاتاستروف ديجا. كي نهدر على لي مالاد مونطو تاع الحراك، لي مي فريمون سي لي مالاد مونطو، سي دو لا سكيزوفريني، سي بسيكياتريك هكذا. كي يقول لك عصابة وهي يا دي جون ils se sont mis en prison، يا دي جون هاربين من دي جون، يا دي كورون اكسيتيرا، ويقول لك عصابة. اسمح لي، وين شفتها انت هادي؟ يعني قاعد يحطوه في الحبس ما عصابة وحدة؟ ميسي انت راك نورمال، انت تخمم، عندك مخ هكذا. دونك قلت لك، دونك جاوني عبادي كريتيكي، وانا واش قلت؟ انا قلت دابري لي دوني اللي عندي اوبجيكتيف، القايد هدايا بارابور. انا دايما تاني كاين لو موند ريال اللي عايش فيه هكذا. يا دي جون عباك يضحكوا على كلش، يضحكوا عباك. يعني دي فوا عند لي زالجيريان دايرينو، عند سيغتان زالجيريان دايرينهم كي هذاك اللي يسقي لا بولوز، يطرش كلش فاهم، حاطينو طرش سيغتو سكيبول. عباك سي فاسيل دو تو كريتيكي، tu peux tout critiquer. شغل انا دركا نكريتيكي كاع لي ريستو تاع الدنيا كي اكزيست، ما كان حتى ماكله بنينه هكذا. هذه هي، هذا ما كان تسقسيه اسكو كاين كومام. هذه سي با لاناليز، يا با داناليز لا دون. واحد اللي يكريتيكي كلش كحل، هذا سي با لاناليز، هذا ما يخرجكش، هذا ما يخرجكش. اللي يخرجك دائما il est mesuré، عنده حاجة مليحة، حاجة ماشي مليحة، il navigue باش يخرجك une solution.
لي كريتيكي كلش جامي يخرج لك السوليسيون، il est là pour te faire perdre ton temps et pour te faire chier. هذا ما كان هكذا. دونك هذا هو البروبليم. تشوف لا بليبار دي جون لي هذو المختلين العقليين سي دي جون يكريتيكيو كلش، ما كان حتى حاجه اسي بون بوغ، ما كان حتى حاجه. داير تلقاهم تاريخ تاع الجزائر ما كانش ان ايبيزود فيه لاباس، دوك اللي لاحقين حتى الثوره لاحقين ما كان حتى ايبيزود كازيمو مليح. الجهويين عندهم كالكو ايرو هكذايا، هذاك هو باسكو جهوي هذاك كاين اللي يديروا تاريخ يشوف اسكو قبايلي ماشي قبايلي باش يبدا يكتب له تاريخ تاعو، كاين اللي هكذا عاملين غالب عليهم شغل لازم يشوف العرب جينيالوجيك تاع البنادم باش يعرف الا مليح ولا دوني، ومن بعد من تما يبدا يسقم له في التاريخ باش يخرج عليه كوستيم. راك شايف لا غالب هذا هو. رانا عايشين في ان موند دو مالاد مونطو اليوم، با ادير. راك شايف والله العظيم غير سي فريمون صا. كاين عباد هذا باسكو قبايلي. نعطيكم حاجه، حنا نسمعوا بزاف عميروش، نسمعوا بزاف عميروش اكسيتيرا، وعميروش ريفوليسيونير ماهوش مشكل. مي بار اكزومبل واحد كيما الزهر شريط كي لا لارتيزون تاع لا بلو غروند باطاي اللي درناها في اللي درناها في فرنسا تاع معركة الجرف. الزهر شريط وقتلوه لي سوماميست وهكذا، ما سمعناش كاع به كازيمون، ما سمعناش كاع به يعني الزهر شريط ما سمعينش كاع به. بورتون دار لون دي بلو غروند باتاي، لا بلو غروند باتاي تاع الثورة كونتر فرنسا هو اللي دارها، هو الارتيزون تاعها، ما سمعناش به وقتلوه لي سوماميست هكذا. فوالا دونك دي ايرو هيستوريك كبار ما سمعناهمش. وعلاش؟ جهوية. كان غدوة هذا كان قبايلي حق ربي غير راه عنده ما نعرف انا ايروبور ولا هذه هي هاو لو موند اللي رانا عايشين فيه اليوم. ويقول لكم بعدا انا ما تجيش واحد يهدر لي على الراسيسم، جو لدي تو سويت. بريميرمون انا قبايلي هكذا نقولها، انا قبايلي بصح ما نوقفش مع القبائل كي يكونوا غالطين هكذا. انا ما نوقفش مع القبائل كي يكونوا غالطين، هذا ما كان. يا راسيسم كبير في هذه المنطقة، ماشي قاع الناس راسيست بصح يا ان غران راسيسم في هذه المنطقة، وانا جو دينونس هكذا، جو لو دينونس. شفتها بزاف. نقول لك كي كنت في الجزائر والله جو مو روندي با بوكو كونت هكذا، جو مو روندي با كونت، ماش عارف باسكو انا عشت في الجي. الناس دركا ماش عارف الا تخبي اش كاين. انا ما جامي حسيت بهاد الحوايج. بورتون عندي جيراني قبايل، عندي قبايل مونتور دو بارتو في الجزائر، مامي رامي قبايلي وانا مزوج مع قبايليه اكسيتيرا هكذا. ما حسيت بهذا الشيء في الجي. بصح كي خرجت للغربه، شفت هذا الشيء، شفت عباد واحد الراسيس ما عنده حد العباد غير يحبس الراس. اي دايور كاين الماك في هذيك لا ريجيون، كاين العباد اللي دخلوا المسيحيه في هذيك لا ريجيون، كاينينش بزاف لو ريست دو بي هكذا. دونك هاد لا ريجيون فيها مشكل بارتيكولير هكذا، يفو لدير. انا ما جيت تصلي راسي ما جي الدروا دو ندير حاجه راني نشوف فيها بعيني. جيت انت تقول لي ما عنديش راسيست، قبايلي حر، ناس ملاح، مسلم، عندي حتى مشكل معاه. دركا واحد كي رومي اون كوز لي فوندمون تاع ليدونتيتي ناسيونال نوتامون الدين اكسيتيرا و بار اكستونسيون اللغه العربيه، هذا عندي بروبليم معاه ديريكت. جو لدي كلارمون، جو ديفيني لي كونسيبت هكذا. دونك قلنا فوالا عندنا بروبليم كبير تاع الجهويه هذيا كي كيك شوز كو جو كوندان كليرمون. ما عنديش انا هذيك تاع باسكو قبايلي لازم يكون ناس كبار، وباسكو هذا ماشي قبايلي كنطيح عليه. كيسكو سيك سو تروك، كيسكو سيك سا. وهذه راح تدور عليهم باسكو دوك الناس يمرقوا ودوك يوسخوا لهم الابطال تاعهم كيما هما راهم يوسخوا في الناس، في الناس الشرفاء هكذا، يوسخوا في بومدين اكسيتيرا. يقدروا الناس يوسخوا لهم الابطال تاعهم، عن بالهم ابطال تاعهم معصومين. المهم دونك واش كنت نقول؟ قلت لهذاك دونك من المقربين ليا قلت له انايا دابري واش راني نشوف في القايد لي زيليمون اللي عندي
Donc دار des gens في الحبس, حبس le 5e mandat, il a quand même fait des choses. خلى الحراك يمشي alors qu'on a à côté في فرنسا les gilets jaunes depuis combien de mois dans des conditions extrêmes. هكذا donc أناني شايفها قلت لو كان il arrive à faire des élections ويحط président ويكيتي le pouvoir politique يولي le pouvoir militaire qui est difficile à évaluer hein. À quel point دركا راح تقول باللي les structures sont là, à quel point راح تقول باللي il a quitté le pouvoir ou pas. C'est difficile à dire. Mais j'avais dit, premièrement, j'avais dit à la personne هذيك, j'avais dit deux choses. هذيك la personne ما امنتنيش وضحكت عليا etc. قلت لها باللي الشعب مقسم. Notamment, j'avais compris بلي à un moment donné, il y avait une scission في الحراك, كاين حوايج الحراك كان موحد ومن بعد كاين حوايج الناس قسموا الناس ما عجبهمش الحال هكذا. بون دونك كو الشعب راه مقسم او كو القايد سي لاريف ا تونير هكذا ويدير دي زيليكسيون ويطلع بريزيدون que l'histoire elle va le garder comme un héros national. J'avais dit ça comme ça. قلت لو كان il arrive à faire ça يدير les élections ويدير président, l'histoire elle va le voir comme un héros national. Et il a eu ربي شاف ليه ربي الرحمة على كل حال, il a eu une mort 4 jours après avoir reçu une distinction من عند البريزيدون, le nouveau président. مات هكذا, مات يا درا إلا موت ربي ولا موت اورغانيزي, ربي يستر على كل حال. بصح مات موت جنازة تاعو جنازة تاع بطل كبير. هذه حبينا كرهنا جنازة تاع بطل كبير. سيفي دوار لي زيماج. لو بروبليم وين راه؟ عندنا عباد مختلين عقليا. دونك انا جي ريزون, جي دي دي شوز هكذا ومخرجوا عندنا. دركا عندنا عباد مختلين عقليا, يا با دوت مو, سي دو لا سكيزوفريني. يشوف لي زيماج هكذا, يشوف فيهم هكذا, بصح يقول لك نو, يقول لك سندروم دو ستوكهولم, يقول لك لا بروباغوند, يقول لك والله تغطي الشمس بالغربال, تغطي الشمس بالغربال. واش من لا بروباغوند اليوم مع فيسبوك, واش من لا بروباغوند خلاص وقتها كاين انترنت اي تو, لا بروباغوند اي بلو بوسيبل هكذا. الناس لا بليبار دي جون قلبوا حوسوا, تنكيت با بوغ, الا خرجوا معاه على بالهم الا خرجوا معاه, حبيت ولا كرهت. و بيان سور يكريتيكيو في الشعب هذا اللي خرج مع القايد هكذا, يكريتيكيو فيه باسكو جو سي با كوا هكذا. en quoi ce serait immoral de rendre un hommage à un grand homme, rendre un hommage à un grand homme, هذا ما كان. En quoi ce serait problématique? Pourquoi c'est mal? Pourquoi c'est mal? هما pour eux ما راهوش هو البروبليم تاع الجزائر, et ils ont raison. Ils ont raison. Le problème تاع الجزائر c'était العربي بالخير, c'était توفيق, c'était هذو هما لي بارون. دركا هو كان second rôle في هذاك التاريخ, il peut y avoir des tas d'explications. كان عندهم عليه دوسي, كانوا شايدينو بحاجة on sait pas, ما كانش مارق بسيغتان حوايج, il peut y avoir des tas d'explications. المهم quand il a eu le pouvoir, حنا حسبوا الواحد كي ما يكونش مكره, يا سبحان الله, حسبوش كي يكون عنده possiblement des circonstances هكذا. ايه ما نحسبوش انا واحد ما على باليش انايا, on n'a même pas ناس اللي تاكوزي فيه بحوايج غير باسكو البارح شرب قهوه مع هذا, ولا يا 10 ans شرب لاتاي مع هذا. كيسكو سيك سيت فاسون دو فوار لي شوز. هو كي كان عنده البوفوار il a bien agi هكذا, il a bien agi, et pas il a bien agi par rapport à je ne sais quel standard, ولا il a bien agi par rapport à ce qui se fait dans les pays qui ressemblent للبلاد تاعنا هكذا. في البلدان تاعنا حبينا كرهنا, كو سوسوا الجزائر ولا دوت بيي ولا ميم تونس, ولا البوفوار كونت il est en danger يتيري على الشعب
C'est devenu, c'est pas bien ou c'est quasiment une norme. C'est quasiment une norme. Le pouvoir, il s'accroche. Le pouvoir, l'état profond, il s'accroche, il laisse pas partir le pouvoir avec Houa, il a tenu Ma'ashab, il a mis des salauds en prison, der muhakamat de certains, Inch'Allah, mazal هتكمل. وقف ضد تاني هما شايفينه تاني وقف ضد انفصاليين ضد دي جون كي سون كونتر لي فالور دو l'Algérie هذا ما كان contre les valeurs de l'islam, contre les valeurs de la langue arabe, voilà, c'est comme ça. درك انايا واحد كيما سيفاوي اللي ose venir parler de القايد. سيفاوي mais toi t'es une ordure. Il y a des gens c'est des ordures. واحد كيما ناس دوك سعيد سعدي اللي يجي يهضر لي في القايد. Vous êtes des ordures نتوما, vous avez rien à voir مع الجزائر. Ça n'a rien à voir, vous n'avez rien compris le Zaïr. Vous êtes des chiens de l'Occident. Vous êtes des esclaves. Gaïd n'a pas l'air d'être un esclave de l'Occident. Si. جيش انت تهدر في بنادم خير منك à tous les niveaux. جيش تهدر فيه. هكذا. انت t'es un chien هو à 17 ans déjà طلع للجبل contre France. هكذا. Donc voilà, هذا un problème تاع عباد مختلين عقليا. Ils savent pas analyser des événements simples. باللي quand القايد يحط توفيق في الحبس ولا يحط طرطاق في الحبس, ça ne peut pas être عصابة وحدة. Voilà. Les gens ne sont pas tous les mêmes. Le pouvoir, il est organisé de façon pyramidale. Dépendamment de ce que tu mets au sommet de la pyramide, ça change tout. هذه ما حبوش يفهموها. تحط انت بومدين, تحط الشادلي, تحط بوتفليقة, ce n'est pas la même chose, ce n'est pas le même résultat, ce n'est pas le même pouvoir, ce n'est pas le même système. Voilà. Et ce n'est pas la même عصابة depuis 62. هذا ما المهبول اللي parle comme ça. انا مانيش فاهم انا عباد يلديز des énormités منهم صح منهم sérieux. هكذا. والناس كريتيكي بومدين. Boumediene, il a fait ce qui lui semblait bon pour la nation. Qui chef danger pour la nation, il a utilisé des méthodes non démocratiques, etc. Ou un homme n'a son homme ta démocratie, c'est une création occidentale pour arnaquer les connards. C'est pour arnaquer les connards. Ça n'existe pas. باش نتفاهموا مليح. روحوا شوفوا الناس des occidentaux شي يخموا هما في la démocratie. علاش كاين اللي يجي لي جون فرنسا وكان الديمقراطيه تمشي مليح؟ Eh, mais normalement, non. Normalement, c'est un problème. Normalement, tu me chies comme un. Dorki ça démocratie. Comment ça se fait que ça marche pas? Comment ça se fait que des manifestations existaient quasiment dans tous les pays? Au Canada, il y a eu la manif des étudiants. Au Américain, il y a eu les 99%. Il y a eu les trucs de Wall Street. Il y a des tas et des tas et des tas de trucs contre le système. Non, ils sont plus riches, c'est tout. هذيك la richesse وين جابوها؟ هذا ما كان اللي تقول لي نتايا باللي لقاو سيستم وحنا قاعد نتبعوا فيه. Ils n'ont pas de système. أناني نقول لكم, مانيش نقول لكم درك انا الحراك راني معاه ولا ضده ولا حراك n'a pas de projet. ما نقدر نكون ني معاه ني ضده. Il n'a pas de projet. Voilà. والقايد que peut-il faire devant un mouvement qui n'a pas de projet? Il peut pas faire grand chose. Le problème راه في الموفمون هذا. والله يكريتيكيو في الناس اللي خرجوا مع القايد وهما صافي 10 موا خارجين لا عندهم بروجي لا عندهم إليت لا عندهم ما كانش خارجين دولة ما كو دي تروك كي نون كان سونس دولة مدنية دولة قانون اكسيتيرا لا مانيفيستي للخير وللمعروف اش بيك يفو دوموندي دي شوز كلير هما ما قادرين لهاش دونك وحاسبين روحهم هما الملاح هما اللي عندهم الحق. Mais c'est catastrophique. طلعوا النيفو صح الله راضي. Donc là j'ai dit pas mal de choses في هذه الفيديو. بالك نزيد ندير واحدة أخرى pour parler de ces problèmes. المهم والله ما بريباريت والو. J'ai juste dit ce que j'avais sur le cœur. أنا نعاودو إن شاء الله une autre. أتهلا على خير.